Canada, en France. De qui parle-t-on dans le premier paragraphe? غنمشيو le premier paragraphe وغنشوفوا على من كتهضر. سي كلير غنكتبوا السميه ديالها. دو كي بارلطون يعني على من كتهضر le premier paragraphe. 2. Quel poste de travail l'a rendu très célèbre؟ يعني شنو هو هاد لو بوست هذا اللي خلاها تكون مشهوره. كاين في هاد الباراغراف بروميير باراغراف شنو خدمات حتى ولات مشهوره. Quelle personnalité vit aux Pays-Bas؟ شكون هي الشخصيه اللي عاشت في بيبا؟ غنشوفوا راه ديجا شرحت لو تيكست. غنشوفوا باراغراف اللي كتهضر على البيبا. واحد الشخصيه من هادو عاشت في واحد الدوله سميتها بيبا. غنكتبوا الاسم ديالو. فوالا. 4. Quelle récompense sportive a-t-il reçu؟ يعني شنو هي الجائزه باش تجازى هاد سبورتيف؟ كي travaille dans le domaine de scientifique. يعني ما بين هاد الشخصيات هادو كاينه واحد الشخصيه اللي خدمات في لو دومين سيانتيفيك. غتكتب الاسم ديالو. Je lis et j'écris. Qui sont les personnalités citées dans ce texte؟ يعني شنو هما الشخصيات اللي موجودين في هاد لو تيكست. سي كلير راه باينين. 2. Qu'est-ce que ces personnalités ont en commun؟ يعني هاد لي بيرسوناليتي هادو شنو هما الشيء اللي عندهم مشترك؟ شنو هي الحاجه اللي كيشتركوا فيها كاملين؟ هو انهم كاملين. بون لا ريبونس راه باينه. 3. Dans quel pays du monde vit حكيم زياش؟ اللي كتهضر على حكيم زياش وغادي نقلبوا على البيي اللي كان عاش فيه. Dans quel pays du monde vit حكيم زياش؟ نجاة فالود بالقاسم. نجاة فالود حتى هي في اين بيي عاشت، في اين دولة عاشت. Quels sont les passions de كمال أودغيري؟ شنو هو الشغف ديال كمال أودغيري؟ غنمشيو لو باراغراف ديال كمال أودغيري ونقلبوا على لي باسيون ديالو. يعني داكشي اللي الشغف ديالو داكشي اللي كان كيبغي. راه ديجا شرحتها لك هنا. جونغيشيمون ليكسيك. سيليبريتي يعني كتعني الشهرة. اميغري هاجر. مينيستر مينيستر يعني وزير او وزيره. نازا ديجا شرحتها. تيليكومونيكاسيون يعني الاتصالات. بريستيجيو كي غران يعني شي حاجه كبيره، شي حاجه عندها قيمه. سباسيال يعني تكنولوجيا فضائيه. سباسيال ستاتير فضائيه. Je m'évalue. Sur quoi ce texte nous informe-t-il؟ يعني هاد لو تكست هذا شنو كيعطينا كوم انفورماسيون؟ شنو هي المعلومه اللي كيعطينا؟ Des deux textes ont été sacrés. Premier marocain. De qui s'agit-il؟ يعني جوج ديال الشخصيات كاينين في هاد لو تكست هذا. يعني تعتبروا اول مغربي او اول مغربيه دخلوا في واحد لو دومين. دو كي ساجيتي يعني هاد الشخصيات هادو كاملين كيمثلوا المغرب في بليزيور دومين. كاينين جوج شخصيات اللي كانوا هما الاولين. غتكتب الاسم ديالهم. Grâce à quoi نجاة فالود بالقاسم est-elle devenue ministre؟ فين هي نجاة؟ هي هادي elle est devenue ministre. يعني grâce à quoi يعني شنو السبب تا ولات مينيستر؟ ما كاينش الجواب في لو تكست، من راسك غتكتب. دون كيل دومين ا بغيي قاد الملح. ها لو باراغراف ديالو يعني فاش كان متميز. فوالا شنو الدومين اللي كان متميز فيه. Je lis à haute voix. Choisis un passage du texte, prépare-le pour le lire à haute voix devant tes camarades. Justifie ton choix. يعني غادي تختار واحد الفقره من لو تكست وغادي تقراها مزيان باش في لا كلاس غتميز فيها وغتقراها مزيان قدام لي كاماراد ديالك يعني الزملاء ديالك. Après la lecture, ce texte parle de personnes marocaines qui ont quitté le Maroc et qui ont réussi leur vie. Pensez-vous que ces personnes doivent rentrer définitivement au Maroc؟ يعني هاد لو تكست هذا كيهضر على شخصيات مغربيه
هاد الشخصيات المغربيه ما بقاوش في المغرب، مشاو خارج المغرب بلدان اخرى. بونسيفو واش كتظن ان هاد الشخصيات خاصهم يدخلوا للمغرب بصفه نهائيه، يعني يدخلوا المغرب وما يبقاوش يرجعوا لوروب او البلدان الاخرى؟ حتى الراي ديالك. سي وي دي بوركوا، سينون دي بوركوا.